السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ كي دايرة مع الصحه؟ اش كيعاودوا؟ هانيين؟ جيت نديرو بانكيك، بنت اختي اللي غديرو. يلا بسم الله على بركة الله. اول حاجة عندنا كاس ديال الحليب. كاس الحليب. اول مرة غديريه؟ اول مرة. يلا التجربة هادي. بغيتو ديروا بيضة، بغيتو ديروا جوج بيضات، على حسب الكميه. انا هنا غادي ندير جوج بيضات. هنا غادي ديروا كاس ديال الدقيق. كاس كبير؟ ولا حسب نتوما. راه مغربل. خصني نسمع باش نكب. زيدوا بنياتكم حتى هما يتعلموا، واخا يخسروها ماشي مشكل، كانت اول مرة. حنا بعدا غادي نخلطو نشوفو باش كاع ما يكون قاصح. كتجربة. حتى انا ملي كنت صغيرة راه تعلمت عارفه، امي زيدتني الله يرحمها ويغفر ليها، الله يرحم امه محمد، زيدتني طيبت عجينه خبزه من عند الله جات زوينة. قلت تماك انا ديما عاد كنعجن. هادي ملي كنا صغار، دابا صافي راه شرفنا. طربيها، غطربها مزيان. باش تحيد هاد الحبيبات اللي فيها. بالنسبة لهادي اول مرة راه مزيان، التجربة زوينة. تزيد مثلا الدقيق على حسب، باش كما يكون هذا، باش كما يجينا قاصح بزاف. يلا سيري. خصو يكون جي جاري باش الا جينا نطيبوه هذا، حيت باقي في الاخر غادي نديرو الناشف. درتي ارزه؟ مازال تنخلط. درتي جوج بيضات. والدقيق درتي، وديري قبصه الملح؟ لا. لا. غادي ندير غير معلقه ديال السكر. مزيان. نزيد شوية معلقه. دابا غادي نزيد مع ارز. هنا غادي نزيد معلقه ديال السكر. هما راه قالوا لك ديري جوج معالق، ولكن على حسب اللي فيه السكر يدير غير معلقه. على قبلي انا. قالت لي خالتي واش ندير السكر؟ قلت لها لا ديري شوية بنتي، اللهم يجي مسوس. وكل واحد غيدير بالنسبة اللي بغى يدير ليها الشكلاط، واللي بغى يدير ليها بحال دابا سميتو شنو كتقولوا ليه نتوما داك confiture، فهمتي؟ الحلاوة، وكل واحد على ذوقه. انا قلت واقيلا ضروري. هنايا ما كديرش قبصه الملح. لا. لا، ما كديرش قبصه الملح حيت ماشي خبز. بحال دابا حتى كيكة راه تقدر دير فيها قبصه الملح، بسبوسه ديرها فيها قبصه الملح، لكن هنا ما كي انا على حسب شفت في الفيديو ما كيدارش. ايوا صافي. حيت باقا انت باقا شي حبيبات. دابا مزيان. غادي نديرو هنايا معلقه ديال الناشا. باش تجمع. هاك هاكا ما تكونش كثيرة. المهم بعدا ما ننساوش الزيت. شحال الزيت؟ جوج معالق. دابا خاصنا نخلطو مزيان. ضربي الجناب هاكا. لا ربي يستر. المهم عجبكم فيديو تابوناو معايا، وكنشكر هذوك البنات اللي كيديروا لي abonner، ما عندهم لا قنوات لا والو، ما كيديروا لي abonner. شكرا بزاف. ديروا j'aime، ديروا abonner، الله يرحمكم الوالدين. كنديروا شي محتوى خايب، محتوى زوين، داكشي زوين، داكشي كلشي يتفرج فيه، العائلة كلها تفرج فيه. ديروا الله يجيبنا في الصواب. كنشكركم عاوتاني جدد الشكر بزاف، وهانتوما معايا شجعونا الله يرحم الوالدين. هذا ما كيخمرش ديك الساعة غديري. ديك الساعة ما كيخمرش مزيان. صافي دابا غادي نبداو غنمشيو نطيبو. يا تنتلاقاو من بعد ما خلطنا هذا. ما خاصوش يخمر، خاصو يكون بحال هكا، يكون مجاري ما قاصح، مجاري ما قاصح. المهم حنا يلا غادي نبداو. بسم الله. كديروا شوية، ما كتكثروش. نتقبلوا على الدريه، لا اول مرة غديروا، عزيز على الطبخ. ها هي كنشدو داك الجيب هكا. يعني خاصو يبدا يطيب كله من هاد الجهة. وحكا بالنسبة للعافيه ما تكونش مجهده بزاف باش كاع ما هذا، باش كاع ما يتحرق لكم، خاصها تكون شوية خفيفة. عافية مهيله، عافية مهيله. المرة ديري البغرير ساهل. لا ساهل والله حتى ساهل بنتي، باقا ما زعمتش عليه. لا ساهل، غتخلطي كلشي في المولينات وتطحني، ديري فيه شوية الخميره وهادي، وراك عارفه فين غتديري، والدقيق والماء على حسب. درتي جبانيه، شوف الماء شحال غديري، الجباب ديال الدقيق على حسب الماء صافي، والخميره وما يخمر ما والو. لا كيخمر. لا ما تيخمرش بصح، والله ما تيخمر. انا علاش فيه الخميره؟ لا ما تيخمرش. انا راه دايرة في القناة ديالي، بالنسبة لك اول مرة شوفي القناة ديالي، شوفي كي درت ليه وصافي. تيديريها راه بعد دقيق صافي، هكا تجربه. تخلطي كلشي في مولينيكس صافي ويجيك زوين. هاد دابا ملي كتعذبني غير هادي. قلبوا على داكشي دريه باقا صغيرة. انا والله ما وريتها. هاي كيش هادي خالتي. اجي بغيت ندير البانكيك، ياك البانكيك. اليوم مع امها راه يلاه فاتحة، يلاه خرجنا من ال clinique اليوم معاها في الشفا، خلينا ناعسه ودرنا لها la soupe ديالها هي ديال اختي، وهذا الغدا ديالنا حيت ما تقدرش تاكل. دابا la soupe كل شوية كنبداو نطلعوا على حسب باش كاع ما يتحرق لينا. داكشي اللي كيديروا معاها بالشفا، وجميع المسلمين كاع اللي مريض الله يشافيه كاع. الله يرحمه. انا كاع هذا يدي غاسلاها مزيان، نقدر ندير لها بحال هكا. ضروري ما تكون يديكم غاسلين، ما تكون طيبة وما تقيسوا حتى شي حاجة على حسب الميكروب داكشي. خاصها تكون عندكم هادي كتعاونكم في البغرير، في اي حاجة بغيتو ديروها بحال في المقله كتعاونكم. الريحة بدات كتهبط. اجي تشوفوا كي ولات. على اساس خاصها تكون حمراء قليله على جهة واحدة. المهم حنا غنديرو الثاني، مبغيتش نطولوا الفيديو حتى الاخر وتشوفوا الاخر غنوريوها لكم. يلا السلام عليكم. المهم هانتوما درنا شي حاجة تماك، ما بغيناش نطولوا الفيديو، بقاو دابا هادو جوج محال ودا يكون فيها شي كمية كثير، خرجوا لك شي 10 هكا على حسب ما حدنا حنا كنديروا المغرفه صغيرة، ما حد هما غيجيو. غنشوف جات 1 2 3 4 5، خرجوا لينا 5 غيخرجوا 8 هكا. هانتوما. المهم انا اول مرة كنطيبو. بالنسبة لاول مرة راه مزيان وصدق. هنا ما كيطيبش من هنايا، كيطيب على هنايا حيت المقله كطيب على جهة. المهم كلشي مزيان، التجربة الاولى ماشي مشكل. شوف شحال من معلقه بقاو لينا جوج، 5 6 7 8. 8 مزيان. مرة انا كيعجبني كاين اللي كيديروا غليظ. انا ما كيعجبنيش غليظ، كيعجبني رقيق. وما كون درتي غليظ راه غيجيو على شي 6 ولا لا 5. 5. انا كيعجبني رقيق. هو ماشي رقيق بزاف، انا كيعجبني هكا، ماشي هذا رقيق، غليظ واحد شوية. البانكيك والاخر اش قلتي ليا؟ الاخر شنو اللي قلت لك ديريه؟ قلتي ماشي هو كريب. كريب كيعجبني بحال الكريب. دار الكريب راه كيجي رقيق. انا ما كيعجبنيش البانكيك هذا الكريب كيجي رقيق رقيق من هكا رقيق، مازال راه شوية واقف. علاش؟ حيت لا جينا نديرو بحال هكا جيو خفين وراه ما غيجيناش بانكيك، غيجينا كريب. راه قلت لها ديري سميتو، لا ديري الصلصه الحليب كله، قلت لها ما عرفتش. هي شافت في الفيديو، شفت الفيديو كندير كتجربة. لا مرة اخرى ديري نص سطوط الحليب وديري في الثلاجة، الوقت ما تفطري ولا ديري ال goûter ولا شي حاجة تلقايه. ها قبل على كلشي ديري شوية، ديري الموز، ديري الموز. لا باقا ما طابتش من تحت مزيان، على الاقل تحمر مزيان، حيت ما غادي نقلبها ما غاديش تجي من هنا. هانشوف باش كنعرف تحمر كطلع لي داك الحموريه من هنا، من الجناب. الجناب كنشوفها مزيان. غادي نقلبها باش كتجهز. يا ربي تصدق بينا مزيان. انا كنحاول نوريك عليها باش تحمر ليا من هنا. راه كاينه بحال هادي عندكم هذيك الحمراء. فين هي؟ عطيتها لماما كديك النهار جاهزة اللي كنتو عندنا في الدار، ما عقلتش عليها. نشوف فين دارتها تتنوض. مازال انا باقي ما كرهتش داك البانكيك الصغير. على حسب لا غير حسب كتشد واحد كنقول بحال mixeur بحال هكا، كتوريك على الجهد اللي بغيتي وكيهو هو كيهو. دابا الا كان بانكيك صغير يخرج لينا كمية. انا عندي بحال هاد المقله وصغر منها. باش كاين داك الاخر داك الصغير بحال هذاك تكون كبيرة وفيها بزاف كتبدا تعمر مزيان. شوف كيجات من تحت باقا. ديري البوطه شوية هكا، لحقاش كنا نقصنا ليها نقصات. قبل ما تبداو ديروا خاصو تطيب المقله مزيان. سخونة شوية. طيب جات مزيان. هانشوف هاي كي جات مزيان مزيان مزيان. نحاولوا نديروها شوية. المهم حنا نطولوش عليكم. ها هي ما عجبكم فيديو تابوناو معايا وديروا j'aime وشوفوا ليا وقع 2 دقائق. واللي شاف ليا الفيديو ديالي وهذوك اللي ابوناو معايا وما عندهمش القنوات ديما كنشكرهم، الله يجازيهم بخير. واللي عندهم القنوات انا كنشوف لهم الفيديوهات ديالهم. اي والله يجيبنا في الصواب. ولا مازال غادي تقد. شتي بقات وحده 9 هادي 9. المهم حتى التقديم ونوريكم. المهم ها هو كيجينا الاخر بانكيك راه كيجي غليظ، وانا كنفضل يكون رقيق، واول مرة الدريه دارته. المهم كتشجي عليها وتابوناو معنا، وشكرا شكرا بزاف بزاف. الى فيديو ان شاء الله. يلا السلام عليكم.